المشهد وانا بعدني عم باكل عم بقول اي متى ال cut، اي متى ال cut. بعدين بلاقي بعد 10 ثواني كلهم قاعدين عم يتفرجوا علي مبسوطين عم يضحكوا انه ناتاشا قاعدة عم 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 تاكل وما حدا بده يقول لي cut، انه خلص انه مبسوطين بالمنظر. قبل الضو ضو الحب محيينا، يحلو الجو جو الالف بيحمينا، نشتاق الشر دايما عم بطرس ناطرني بحط كلينكس كرمال المكياج على كتفه، حط راسي على كتفه وبيغنجني بيروقني انه منيح عملت منيح ما تعملي هم، بيروقني لتخلص الغنية بيعطيني بوسه على راسي يلا روحي حضري للمشهد اللي بعده. ايه اعطاني ال energy. على مسرح شاتو تريانو جورج خباز بيقدم. تابعوا اخباري على موقع Triple E مع مريانا سعيد، معكم ناتاشا شوفاري.